أنا الآن أصف قدمي بين يديك، قلبي خاضع إليك وعيني فائضة إليك. أنا العبد الذليل المنكسر وأنت القوي العزيز، فهل سيشملني عفوك وهل سينالني فضلك؟ يا رب آوني، يا رب آوني، أنا وحدي في العراء، لا نصير لي، لا معين لي، لا قريب لي، لا حامي لي، لا مؤيد لي، لا ناصر لي. أنت حسبي، أنت كافيني، أنت معيني. إلهي إن تركتني تسلط علي الأعداء، إلهي إن هجرتني استولى علي الأعداء، إلهي إن طردتني فيا بؤسي والشقاء. فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. يا قادر يا قاهر، يا عليم بحالي، يا مطلع على أقوالي، يا من تشاهد أفعالي، هل يرضيك يا رب انكساري الآن بين يديك؟ هل يرضيك يا رب، هل يرضيك يا رب انكساري الآن بين يديك؟ يا رب يا رب، الشيطان يدعوني إلى الزنا وأنا أقول لا، وأنا أقول لا، ربي أحب إلي. يا رب، الشيطان يدعوني إلى الغناء وأنا أقول لا، ربي أحب إلي. يا رب يا رب، الشيطان يدعوني إلى الربا وأنا أقول لا، ربي أحب إلي. يا رب، الشيطان يدعوني إلى الحقد والضغينة وأنا أقول لا، ربي أحب إلي. فهل ستتركني يا رب بين يدي عدوك بلا سلاح؟ يا من لا يخيب من رجاه، يا من لا يضيع من أتاه، هل ستسلمني إلى الشيطان لأني عصيتك؟ لا يا رب، لا يا رب، أنت أكرم وأحلم وأعظم. أعلم يا رب أنني أغضبتك كثيرا كي أرضي نفسي وشهواتي، أعلم أنني أغضبتك يا رب كثيرا كي أمتع في جسمي لذاتي، أعلم أنني أغضبتك يا رب كثيرا كي أعيش حياتي. لكن والله والله الآن يا رب حياتي بلا نور.